مستر كولر عاوز اساله عن مشاعره النهارده. هو دايما بيتكلم عن جمهور النادي الاهلي وبيبقى دايما بيشيد بيهم، يعني ابتداء من مباراه المحله كان اول مره يبقى للساعه الكامله لجمهور النادي الاهلي موجوده وكل الماتشات. النهارده بقى شعوره ومشاعره بعد كمان المؤتمر الصحفي وثقته في الجمهور، دخل النهارده ولقى 50,000 متفرج في الملعب، كان شعوره ايه ومشاعره ايه؟ 50,000 dann gesehen, was ist ihre Gefühle zu den Ahli Fans? انا جيت النادي الاهلي اصلا عشان انا سمعت عن جمهور النادي الاهلي، انا جاي عشان جمهور النادي الاهلي وشفت صور وفيديوهات ازاي ان جمهور النادي الاهلي بيدعم وازاي جمهور الاهلي كبير وحضور النادي الاهلي في الجمهور في المدرجات، هو ده اللي جابني. وبعدين اول ما جيت لقيت ان احنا للاسف ما بنلعبش غير قدام الاف قليله جدا، حاجات عدد صغير جدا اللي بيلعب كل مباراه. اول ما دخلت الملعب وجريت كده ودخلت شفت الجمهور، حسيت بكم مشاعر رهيب وحسيت باحساس غير عادي. واتمنى ان احنا الماتشات اللي جايه نشوف دايما الجمهور ده دايما معانا. لو هيتاح له الفرصه انه يكلم كل واحد في الجمهور ويقول لهم رساله، هيقول لهم ايه كل جماهير النادي الاهلي النهارده؟ Was sagst du dann spezifisch dann zu den Ahli Fans, dann wenn du etwas denen sagen möchtest, zu einer von denen? Ja, also das ist dass sie natürlich immer viel verlangen, dass sie immer انا عارف ان دايما جمهور الاهلي دايما ما بيشبعش، عايز دايما مكسب على طول، وان احنا لازم نحاول نكسب كل حاجه. Gelingt nicht immer, aber ich glaube bis jetzt للاسف ما بتبقاش كل مره بنقدر، بس لكن انا بشكرهم جدا وانا مبسوط جدا عشان انا قدرت ابسطهم واسعدهم النهارده، واتمنى ان هم يفضلوا يدعمونا دايما ويكملوا دعمهم دايما، وان حتى لو في مره ما لعبناش ماتش كويس احيانا بيبقى الماتش اللي احنا ما بنلعبش فيه كويس محتاجين دعم الجمهور فيه اكتر من الماتش اللي احنا نلعب فيه كويس. وكمان اللعيب نفسه انا بدعم اللعيب بتاعي ولازم يبقى عندهم ان هم يتفهموا شويه ان في لعيبه ممكن يبقى مش يومه، ان انا ما اضغطش عليه، بالعكس بساعده، بخلي اللعيب بتاعي لانه جزء مننا انه يرجع تاني لمستواه، وان انا ادعمه وان انا ارجعه تاني مش اكثر لعيب بتاعي. لان كلنا في كلنا بنشتغل، اي حد في شغله مش دايما كل يوم عنده احسن يوم، في ايام الواحد بيروح الشغل مش احسن حاجه، وده نفس الكلام للعيب الكوره، احيانا ممكن يبقى في يوم اللاعب مش احسن حاجه، ولكن احنا المفروض الجمهور يتفهم ده ويدعم ويساعد اللعيبه اكتر اللي هي عندها مستواها مش قد كده عن اللعيبه التانيه. اخيرا بنشكره، ويعني هو اشر لنا ساعه الفطار على تيشيرت النادي الاهلي وقال لنا النادي الاهلي هيفضل دايما رقم واحد، وكان متفائل وكان كله ثقه. 100% sicher dass wir heute gewinnen. Lass uns dieses Vertrauen ansehen. بشكركم جدا.